كلنا نعرف أستراليا، ولكن الأغلبية فينا ما على بالوش باللي كان أكثر من 3000 جزائري يعيشون هنا. ما في ولا قناة صورتهم ولا يوتيوبر زارهم ولا واحد حكى قصتهم. سي ان كرون بليزير مهدي اللي جيت عندنا، لأن حنايا هنا في الأسترالي نعتبر جالية منسية، ما كان حتى واحد يجي عندنا. في فيديو اليوم الحكاية تبان سهلة وبسيطة، ولكن الفكرة أكبر منها، ولهذا راح يكون فيديو حصري عن الجالية الجزائرية في أستراليا، شيء ما شفتوش من قبل. شي لو بريمي اللي جا عندنا من الأسترالي. توحشناكم، إن شاء الله نجو هذا العام ولا العام الجاي نشوفكم إن شاء الله. تسمى انت من الناس اللي كرياو السيميلاتور تاع النيوكليير في الاسترالي الاول. معناتها دوكا اذا زعما تحتاجك الجزائر تقدر تفيدهم. يا ودي نفيدوهم باطل الا راهم ما يسحقون وربي يساعد. يعني اول مواطن جزائري ينتخب في الانتخابات الرئاسيه هاولي. الاسترالي مقدم مع الجزائر ب 10 سوايع، دونك توجور انا هو لو برومي اللي نفوتي، اللي نرمي لونفلوب هذيك في الصندوق، انا هو لو برومي او موند الاول في العالم اللي نفوتي. اي بصح هو الكونسيل كيفاش نفوتي قبله. لقاء حصري مع الجزائري الامام الوحيد هنا في استراليا. الجزائر بالنسبه لنا هي الام التي ولدتنا، واستراليا هي زوجة الاب. هل تقدر تجي حراقه الاستراليه في 2026؟ اعطيني الخير تاع كيفاش الحرقه من اندونيسيا لاستراليا. كرا بابور من اندونيسيا وجا وحده مع الشوفير. قالوا الديني الاسترالي الديني الاسترالي، على الاستراليين خلعوا فيه الجزائري. والاسترالي ما شاء الله بلاد هايله، ومرحبا كاع اللي بغاو يجوا ان شاء الله. عاودها اسمح ليه. ومرحبا كاع اللي بغاو يجوا ان شاء الله. انا في استراليا ماشي في باب الواد. خويا تحيا الجزائر، هذاك باش توصل للجزائر تصرف شكاره دراهم، صح كان كنت تحوس تروح كل عام. فيفا العشرين. اقدم واحد في استراليا، وقتاش جيت فت؟ جيت 87. انا من ام توب 2% in the world في البحث العلمي. 2% من الناس اللي عملوا البحث العلمي في العالم. عندي تقريبا فوق من 350 بحث علمي. 1995 رحت منا لكاليدونيا. مشينا دعوه الى الله اسمها بوراي على اسم هذا الوهراني، هو اللي اعطى الارض باش تكون مقبره وتكون يجيب الايستاس يجي يخدم هنايا. قول لي حبلة حسن داي الله استعمروش. اهلا. تمشوا بلحفه في استراليا. جيم بيان الجيري مليحه. درت الفيزا في الجي في القبه عند الكونسولا استراليان. اول جزائري يدخل استراليا 1947 اسمه عمر راسم، هذا كان خطاط. جماعه سوق هراس كتبوا لنا تحت الفيديو اذا تعرفوا عزيز الفاكتور. واش راكي لابسه له جنادو؟ شنو قفطان ولا كراكو ولا شنو؟ زير كلوز، ملابس جزائريه، كلمه انجليزيه كلمه جزائريه. رانا هنا مع المهدي خونا جا من الاسترالي، صافي بليزير سي ان كرون بليزير مهدي اللي جيت عندنا، لان حنايا هنا في الاسترالي نعتبر جاليه منسيه، ما كان حتى واحد يجي عندنا. شي لو بريمي اللي جا عندنا من الاسترالي، كو سوا في اليوتيوبر ولا لي انفلونسور ولا لي جورناليست ولا لي مينيستر ولا ما جا حتى عندنا حتى واحد. انت جيت عندنا زرتنا رانا فرحانين، كونسيبوك نديروك فوق راسنا ونجرو بك، صافي بليزير. كي يجي عندنا واحد من الجزائر هكذا نفرحوا باسكو حنا نعتبر جاليه منسيه. صح رانا عايشين في بلاد شابه مودرن وكل شيء وكاع، بس يكذبوا عليك، البلاد هي البلاد، يبقى عندك هذاك الحنين قريب للبلاد. دونك كي يجي عندنا واحد من البلاد نفرحوا بزاف، سيرتو كي جيتنا انت المهدي، لان انت حنايا نعرفوك متبعينك، كاع الناس متبعينك بيك، رانا نديكوفرو بزاف صوالح. انا ولادي يتفرجوا عليك في الدار في اليوتيوب، يتفرجوا عليك ويفرحوا ويشوفوك توري لهم الجزائر والاكلات وتفواياجي والقدس وين رحت وين تبعوك، الناس قاعد يتبعوك. دونك كي جيت عندنا رانا فرحانين بزاف. ولهذا فيديو اليوم راح يكون فيديو حصري عن الجاليه الجزائريه في استراليا، شيء ما شفتوش من قبل وما كنتش رايحين تشوفوا، لانه هذه القاره ما كاش يوتيوبر ولا صانع محتوى يلحق لهنا ويوري لكم استراليا والجاليه الجزائريه والجزائريين كيفاش يعيش. شدوا احزمتكم، بارطاجيو الفيديو، ما تنساوش ديروا لنا متابعه، وراكم رايحين تشوفوا شيء ما نشافش من قبل. مهدي جا عندنا زياره للاسترالي، مرحبا بك خويا المهدي، تفضل. اليوم الجمعه، وكي نقولوا الجمعه ناصر ما يخلينيش انايا، يقول لي لازم نروح ليا ونروحوا نطروا ونروحوا تاع الجامع وكذا. الله غير الله يبارك. شوف خليني نشوف الحومه ديالك يا شوف الحومات في الاسترالي. شوف والله كلاس. انا كي قلت لي ناصر عم بالي باطيمه وطروازيام ايطاج كاتريام ايطاج. ابل تشاينيز ابل. حتى التفاح غالي في الاسترالي. نضرب ديريكت ما نموتش.
هايل شباب. والله غير هاوس على الاستراليان، الله يبارك. نخدمهم مشكلتين بالماشينه. ناصر بياسة مفقودة في الأسترالي، أول بيت في الأسترالي. الله يبارك الله يبارك. ندخلوا بالتفاح. زكريا محمد ما يسلموا على المهدي. ما يسلموا على المهدي. وانا اتمشى مع ناصر لقينا هادي، قلت له علاش الجر كاع نورمال وهادي مزربين عليها؟ احكي لي. بون هذا السيد هذا السجرات بخصيص تاع الفيكس. هو كاين واحد البرج هنا، واحد الطير يجي ينقب الحبه يخسرها ما ياكلها مالو، يرميها في الارض ويروح. الناس هنايا باسكو هنا غالي بزاف الفيكس البخصيص، ما كاش منه بزاف. هذا بنا كاع هذه السجن على لاكاج كيما تشوف مهدي منا تغلق على الشجره، دارها سبيسيالمون غير على الشجره، لي كات كوتي ومن الفوق دارها على الشجره باش ما يدخلوش الطيور يخسروا الفيكس. خرج هذا العرف، هذا الغصن منه خرج منه، خرج هاوليك هو خارج. هذا الغصن هو اللي دار البخسيس، يعني ربي قال باللي ياكل منها البرد الطير قبل ما تاكل منها انتيا، لانك داخلك تشوف قدم الكاميرا داخل ما دايره بزاف. سبحان الله. شوف الداخل ما كاش البخسيس، واللي خرج هو اللي فيه البخسيس. اللي خرج هو اللي فيه البخسيس، يعني دوك يجي البرد ياكل منها وبالك سيد ما ياكلش كاع. بصح غير هذا اللي خرج له فورسي. شوف شحال دار من حبه اللي خرج، وشوف شحال دار من حبه. سبحان الله. لو كان يزيد يعاود يفتحها تزيد يعاود يخرج. ربي واش يقول؟ وما من دابة في الارض ولا في السماء الا على الله يرزقها. ربي يرزقك انت ويرزق الطير ويرزق كل واحد، ما تكسرش راسك. هام لك الاطفال الجزائريين الاستراليين. زكريا وليد ناصر تم تهبط للجزائر. عاودها اسمح لي. طلعت لاست يير. شحال ريح؟ شهر ولا من بعد رحنا العمره. انت وين في الجزائر رحت؟ ما جا في الجزائر. شلف وهران مستغانم رحنا كاع. انا نحب شلف ومستغانم. شلف فيها الفاميليا، انا نحب نروح مع الفاميليا نقصروا. مع ناصر ما تلعبش خويا، مع ناصر عقليه تاع عسكر خويا، كاع لابسين القناطر ديريكسيون الجهه. حبيبي انت تاني تهضر عربيه شويه. رحت للجزائر ديجا؟ رحت. شحال من خطره؟ How many times؟ قريب زود. وتهبط مع خوك ناصر. قلت لك ناصر وش يستناو باش يكرموك يا ناصر؟ ما فلاشي كاع العائله ومفلاشي سيدي. نجي لك تتبناني تديني لمكه، ترجعني مواطن صالح وموهوب. شوف لي ديطايا طلعوا من اللور داروا سباتي خويا، لا ما كاش تمسخير، مستفين مكتفين. لقاء حصري مع الجزائري الإمام الواحد هنا في أستراليا، الشيخ طاهر مشراوي من الجزائر، من مدينة البيض، قديمة هنا في أستراليا، جاء سنة 96 وخطيب هذا المسجد. أول حاجة كيف الإسلام في سيدني ولا في أستراليا؟ الإسلام الحمد لله رب العالمين في تقدم، في تطور، ورغم التحديات التي نواجهها من حين لآخر، وكان آخرها الحادث أو الجريمة التي وقعت في أستراليا في بونداي، وعلى إثرها يعني تم تقنين بعض القوانين المضيقة المستهدفة للوجود الإسلامي، لكن بحمد الله وفضله الإسلام قوي. مؤسسات، مساجد، جمعيات خيرية، مدارس إسلامية، صوت له تأثير، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ علينا إسلامنا وديننا في هذه البلاد وفي كل مكان. عدد المسلمين في أستراليا؟ الإحصائيات الرسمية تقول ما بين 800,000 إلى 900,000، ولكن الواقع والحقيقة أن العدد يعني أكثر من ذلك بكثير، يتجاوز 1,100,000 أو 1,200,000 في أستراليا. أنا نحب شيخ طاهر يهضرنا على الجزائر، الجالية الجزائرية في أستراليا. الجالية يعني تقريبا الآن ربما يعني تعيش الجيل الثالث. الجزائريين تواجدوا هنا بتوافد منذ الثمانينات القرن الماضي، زاد تكاثفهم وتواجدهم في التسعينيات إلى اليوم، والحمد لله رب العالمين. جالية متواجدة وموزعة على كل الولايات الأسترالية، وخاصة ولاية نيو ساوث ويلز، يعني مدينة سيدني ومدينة ملبون ومدينة بريسبن، يعني كذلك حضور وأسماء بارزة من الجالية الجزائرية على المستوى الأكاديمي، على المستوى الدعوي الإسلامي، على المستوى الخدمي الاجتماعي، أسماء بارزة ومؤثرة وثقيلة تعكس الحمد لله مستوى الجالية من ناحية مستوى التعليم والمستوى الثقافي والمستوى الديني. قدام أقوى جامعة من الجامعات الموجودة في العالم، University of Sydney، وفيها عثمان بوقطاية بروفيسور جزائري قري في جامعة سيدني
نقدر نقولوا من اقوى الجامعات في العالم. انا في مجال الكمبيوتر، انا كمبيوتر ساينتست، وانا تخرجت من امريكا وجيت لهنايا وكنت رئيس القسم بجامعه سيدني for 4 years، والان راني استاذ نعمل ابحاث كما في العربيه يقول لك انترنت الاشياء، هي IoT انترنت اوف ثينجز، هذا هو اختصاصي في البحث. انا متخرج من جامعه عنابه 84 وخرجت من بعدها من الدكتوراه تاعي في امريكا، انا في جامعه كولورادو، ومن بعد درست في عده جامعات، منها حتى درست في امريكا، كنت استاذ في جامعه في فيرجينيا تك في عده سنين، وهنا في استراليا درست في RMIT يونيفرسيتي في ملبورن، كنت رئيس قسم لما كنت هدف سكول، وكنت ساينس ليدر في CSIRO في كامبرا هنا في العاصمه، وهي هذه عبك CSIRO هي دي ريسيرش ارم فدي Australian government، فكنت اشتغلت مع از ساينس ليدر. وبعد جيت لهنا في جامعه سيدني، كنت عندي تقريبا 10 سنين الان في جامعه سيدني كاستاذ هدف سكول، رئيس قسم كما يقولون فرنسيا دويان فاكولتي تاع الانفورماتيك. زعما واش هو الهاد بوزيشن من الجزائر هنا في استراليا اللي تعرفهم؟ انت كاين اكثر منك سما في البوزيشنز ولا مخاخ ولا انت هو ما شاء الله، ما حبش يقولها لي والله المتواضع استاذ المخ تاع الجزائريين في استراليا. صافي بليزير الله صافي بليزير. لا هايست انا هو في الجزائريين، ولكن كان الجزائريين هذه بروفيسور هم اساتذه. رانا نحكوا على جزائري قري الاستراليين باش تكون بالك، نحكوا على استراليا من اقوى الدول في العالم، ثم جزائري يقري في الجيل الاسترالي. نعم احنا الان الحمد لله، الان كما احنا كنت في RMIT يونيفرسيتي، كنت مشرف على دي كامبوس اترافير الريجيون كامله هذه، كنا في الفيتنام في ماليزيا وفي استراليا، وكنت مسافر كثير هذوما ما بين 3 دول هذوما لان عندنا طلبه. كنت نحضر حفله التخرج تاعهم في ماليزيا في كوالالمبور، وكنت في الاخرى في هوشي من سيتي ويسموها سايغون بكري، وكان هانوي. كنت مسافر كثير لتما، كان عندنا آلاف الطلبه ومعظمهم استراليين. انا دائما نتكلم على قضيه انه اي جزائري قادر يوصل معناتها نفس المستوى يوصله واعلى مني، هي كل هذا الانسان. هل انت الان مستعد؟ هل مستعد انك تعمل تضحيات؟ وانك انا عندما خرجت من الجزائر كان الكلمات الانجليزيه تاعي كانوا ربما يتحاسبوا في اليدين، فالان انا نعلم الناس كيف يكتبوا بالانجليزي. فهذا انا تلمو تلفت لي كي جيت قلت له ما حندير معاه انترفيو، قلت لهم بصح هذا باش كيفاش هو يعلمهم انجليزيه، ما حبش تدخل في مخي. تلفت لي قلت لهم كيفاش استراليا تزيري يعلمهم الجزائر؟ قال لي ناصر بيان سير انجليزي واش يعلمهم بالجزائريه، معناتها باش انت تعلم استراليين في الاخر سما عندك انت انجليزيه تاع اللي تدرس الانجليزيه ديالك. شوف انا الان مش غير هذا برك، حتى الان انا عندي محاضرات تاع يوم كامل how to write for top journals، كيف نكتب النسخ معناتها البابي اون انجلي دو او نيفو. هذه حتى عملتها في الجزائر، انا اعمل محاضرات how to write for top journals. معناتها انا عندما تعمل بحث لازم تكتب، نقول له فاصون اللي تكتب بها تكنيكمون تختلف على فاصون. فهذه انا نعلم الاجيال هنا، وعملتها في استراليا وفي دول عربيه كثيره، وحتى في اوروبا وشيء. في فرنسا رحت خير البركه عملت نفس المحاضره، وهذا الان نعلمهم كيف يكتبوا هم بالانجليزيه. معناتها الانجليزيه اللي تدرس بها في الجامعه مش الانجليزيه اللي تهضر برا، لان في سي دونغلي تكنيك، هذاك سي تكنيكمون. معناتها الان اللغه هذيك هي انجليزيه، ولكن المود انك كيف توصل فكره البحث تختلف على انك تكتب انت بار اكزومبل راك تكتب الرومان بوليسي، يختلف تماما. فانا نعلمهم نقول لهم ما هو الخلاف بين الاثنين، وكيف تكون انت ناجح عندما تحط ان بابي انت كيف اذا صار اكسبتي بار دي جراند ريفي دو موند. وما نتكلموش احنا على دي جراند ريفي دو موند كما نقولوا احنا نيتشر، هذوما كيفاه نعلمهم ونعطيهم الخبر. هذه المحاضرات هذوما دير فيري بوبولار، لانه عملتها في الجزائر، عملتها في كثير من الجامعات، وحتى تونس، المغرب، الامارات، قطر، فرنسا، الهند، نيجيريا، ماليزيا، كثير من الدول عملت هذه المحاضرات وكانت ناجحه الحمد لله رب العالمين، لانه نعطيهم دي تكنيك كيفاه، خاصه الطلبه هذوما جدد وبيحبوا يدخلوا في البحث ما يعرفوش، فتعلمهم انت كيفاه تبدا. وهذا كما نقول جيرني. معناتها بالمستوى ديالك تقدر تكون مدرس في اي جامعه في العالم، حتى في اوكسفورد تقدر تشتغل هنا اكثر من اوكسفورد. اسمع اي جامعه تروح لها بالاكسبيريونس. يومنا هذه انا سامحني ما نعرف السي في ديالك استاذ، سامح لي ما نعرف السي في. قول لي روح برك لينكدين ولا روح شوف في جوجل سكولر، تشوف
البحث يعني أنا عندي تقريبا فوق من 350 بحث علمي. الله يبارك. 350. فأنا من أنا I'm the top 2% in the world. 2% in the world في البحث العلمي. 2% people أنا منهم. 2% من الناس اللي يعملوا البحث العلمي في العالم، أنت 2 منهم. نعم. أنا مش نروح لهم، هم اللي يجوني. فالآن أنا usually انت when you wanna go for a job you apply، أنا يجوني يقول لي please join. الله يبارك. فهي الأمر ما هو سهل عندما أنت تكون عندك سمعة، السمعة تاعك هي اللي تخليك. الشيخ راح يحكي لك عن ماليزيا وأستراليا والاستقرار بأستراليا، بس قلبه متعلق دائما بالجزائر، كل سنة يسافر ويروح للجزائر. الجزائر بالنسبة لنا هي الأم التي ولدتنا، وأستراليا هي يعني مثل ما يقال زوجة الأب التي يعني الآن كبرنا فيها وأنجبنا فيها الأولاد وأسسنا فيها الأسرة، فلا يمكن لنا أن ننسى الأم التي ولدتنا الجزائر. أنت من وين من الجزائر شيخنا؟ ولاية البيض، مدينة البيض تحديدا. ولاد سيد الشيخ. تحية الناس البيض. مر ما ينزل فيديو البيض قاعد يتصلوا بك الحاج. حين تجد بعض المسلمين وهو حريص على إقامة الصلاة وربما يتسابق لأن يقوم في الصف الأول، وفي نفس الوقت تجده يكذب في حديثه، قاطعا لرحمه، عاقا لوالديه، بذيئا في لسانه. جماعة أنا دخلت بلدانة صدقوني، أستراليا أخوي نقدر نقول لكم بعد زيارتي ل 91 بلاد أستراليا تاع معيشة نشوف فيها الجزائريين يقدروا يعيشوا لهم. أي الحال شباب جميلة، تفكرني شغل لندن التسعينات وقت النية، الخدمة جماعة أوبر يخلصوا الدوبل على كاع العالم، حلاق حفاف مولاميتي يخلص واقيلا 1 مليار في العام. بصح المشكل كيفاش تجي لهنا؟ هل تقدر تجي حراقة الأسترالية في 2026؟ 2026 شوية صعبت بزاف باش تدخل حارق الأسترالي، لأن الجوفرنمون أستراليا داروا ما كاش قوانين صارمه، هذو اللي يدخلوا حارقين يقدر يدخل حارق الاسترالي، بصح افي ما يديش كواعد، مستحيل يديك واحد في الاسترالي مالغري الزوج ولا اي حاجه، لازم يعاود يخرج من الاسترالي ويخرجوه اللي الزوج. بصح كاين حل شباب سورتو لي جان تاعنا لي زيتيديون ولا لي جان اللي يحبوا يجي يقرا في الاسترالي، دوموندي فيزا ايتيديون، فيزا ايتيديون يعطوا له 100%، لاخاطرش الاسترالي تحب هذو الناس اللي يجوا يقراو هنايا يخدموا يدخلوا دراهم، صح يصرفوا دراهم هنا. الاسترالي ما يحبكش تجي الاسترالي تخدم وتخرج دراهم، يحبك تجي تصرف دراهم هنا. دونك واحد يدير دوموند فيزا ايتيديون يجي باش قال لي يقرا بيرفكسيوني لونجلي تاعو، يجي هنايا يخدم ويقرا وراه يخلص في القرايه تاعو. صح. من سيدني جينا لوساندي ديريكت عند خونا امين. السلام عليكم. واش راك خويا؟ مرحبا بك. واش راك صافا شيا؟ صح لاباس والله. تسكن في بلاصه خشينه تاع المرفهين خويا، غير لي استراليا الله يبارك. صافي تخيل مهدي تجي من سيدني وزيد من سيدني تسوق ساعه باش تلحق عند امين، وليد حومتك وليد ليساندي يسكن في بلاصه غير البحر لي استراليا. صافي بليزير. رانا نحكوا مع وليد لاستعمار واش خويا الكرون بلوك. الكرون بلوك الاخر حنا قدام حومه لا سويسي يعيطونا. هذوك الصغار. لا قدام بوستا. تحياتنا على كل حال ولاد حسن داي لاستعمار ولاد لساندي. هذه دارك امين. الله يبارك. شوف والله كلاس خويا. مرحبا بكم يا مرحبا بك. من دخلها من اروح منها دخلوا منها. السلام عليكم. هذه الزوجه تاعي ما شاء الله. هلو هاو يو ميشيل هاو يو دوين good thank you for inviting me. Thank you so much. Thank you. Thank you. Do I have to take my flip flop? No it's okay. فيفا الجيري. فيفا الجيري. الحكايه تاع خونا شغل الحكايه ما شاء الله. قول لي وين انت كنت عايش في الطليان؟ وين ما جهه؟ بيروجيا. راني نحكوا واش مراني 92 91 ومن بعدك عرفت المراه ديالك تما 92 ومن بعد في 94 جيت هنا. سما عرفتها في الطليان، هي جات فاكونس مع صاحبتها وتقرا تما 3 شهور تاع اوكي تاع الطليانيه. جابتك الاسترالي؟ J'aime bien Algérie, c'est tout le fois que je suis allée là-bas à Mliha. C'est vraiment un pays à côté de mon cœur. Elle est pas une française, australienne. English. ماشي beaucoup. Je suis comme ça. هذا شي عربيه؟ Bien sûr. C'est 30 ans avec lui, bien sûr. Ok. Anche italiano. Italiano? Parlo un po' italiano, sì, certo. Abbiamo abitato a Perugia, allora sì, parlo anche italiano. Australian accent? Well, it's lovely to have you. So thank you so much for thank you so much. And he just told me that you cook Algerian food. I didn't believe him. So couscous? Shorba, couscous. I'm not like Mashi Commissar Iman. I'm not like his mum, but yeah, boura, lades.
And who teach you this? Sa mère. Ah, sa mère. C'est toujours sa mère. Oui. Ça fait plaisir, ça fait plaisir. Yeah. Beaucoup de les choses que je fais. Comment شوربة. العدس لوبيا بوراك شتيتايت دجاج شتيتايت لحم شتيتها توتي شتيتايت سردين باسكو كارنون j'aime bien carton Louino ma io sais j'aime bien la carton. So always you cook Algerian or how many times a week or depends? Un fois, 2 fois par semaine. حكاية سهلة في الأسترالي خويا. بطاطا هاليك شلاضة الكالامار خويا العفايس هادو مشروبات أسترالية ماشي كحولية باش تقول على بالكم الكريفات اللحم خلاص في 5 دقائق فريناها يلا بون ابيتيتو ثانك يو سو ماتش ثانك يو ريح انا نداء من هذا الفيديو السلطات كاين الكونسيل تاع سيدني خلوه ديروا فرع كامبيرا لومباسادور نسحقوا السفير واحد اخر فتحوا بيرو الناصر هذا خويا كونسيل يا خويا الحرباء نعيط له كاميليون خويا مسيطر على كاع الجاليه الجزائريه يا صاحبي ما كاينش جزيري هارب لك زعما انا غدوه نجي نعيش في الاسترالي بلا ما نقول لك اسكو يلحق الخبر بلا نجي نعيش ما متخبى غير تحبط يعرف لك تما في الايروبور يعرف وين راك شو تاعك مليح في التقاك زعما يعرف واش ملاك ولا واش اسمو وين راك مهدي انت كي لحقت الاسترالي نهار لحقت درت فيديو قلت بلي لحقت الاسترالي بعثوا لي 1000 ميساج في الواتساب في الانستغرام في الفيسبوك قالوا لي مهدي راه في الاسترالي مازال ما شفتوش لا احكي لي تاع الفوت انتم على بالكم بلي استراليا كي يكونوا انتخابات رئاسيه في استراليا هي البلد الاول اللي فوتي باسكو كي يبدا عندهم الصباح حنا عندنا الليل اول مواطن جزائري ينتخب في الانتخابات الرئاسيه هاوليك اكيد تكون كاينه لي زيليكسيون كو سوا بريزيدونسيال ولا تشريعيه ولا اي انتخابات هنا في الاسترالي مقدم مع الجزائر ب 10 سوايع يعني كي تكون عندنا احنا صباح وما يكون عندهم الليل دونك احنا نفوتوا هنايا الاولى الصباح دونك توجور انا هو لو بروميي اللي نفوتي اللي نرمي لونفلوب هذيك في الصندوق انا هو لو بروميي او موند الاول في العالم اللي نفوتي اي بصح هو الكونسيل كيفاش نفوتي قبله هذا باش ما تقولش ما ثانك يو سو ماتش ما رحبناش بك والله وهذا وليد حومتي وهذا وليد ساندي هذا لازم هذا جامع Who made this? You? نعم okay. ما كلش Just for the camera, just say yes. Yes, she made this, yes. Lemon tart, Australian lemon tart, just to see. Oh, nice. Ça m'a fait un grand plaisir. كلمة أخيرة ناصر يموت على الكلمة الأخيرة. أعطينا كلمة أخيرة ناصر. بارك الله فيك أمين خويا جينا عند أمين الله غير ما شاء الله المهدي غير نايس. وأمين دار كبيرة تاع الأسترالي دائما كيجوا ناس يرحب بينا دائما وجات يما نبلغوا لها السلام من هذا الفيديو نبلغوا للجماعة تاع لساندي كاع السلام ويما امين راكي طولتي علينا الواحد يزيد يزورينا في الاسترالي ان شاء الله ان شاء الله وان شاء الله كامل راكم بخير ويعطيك الصحه يا خبله مزيان والمدام ثانك يو فيري ماتش مدام ثانك يو سو ماتش ثانك يو يو تو على بخوشان شوف لي زالجيري يا خويا شو الله يبارك الله يبارك اي كلمه الجزائر مرحبا بكم السلام عليكم صحاب لوساندي صحاب الراقي صحاب الجزائر جماعين فاميليتنا والزوجه وكاع وربي يبارك لكم في الوالدين كامل السلام عليكم جرون جوار خويا محسطوالي لا متخامرين علاش شتو هذا محسطوالي قلت لكم باللي الفيديو يبان بسيط بصح الفكره اكبر منه جاليه قال لي خويا مهدي نسحقك اون بلان بانو حبس الماتش جا عطاني كادو الله تحيه لك خويا محمد عطاني لي زيكوتير جي بي ال صدقوني يا دوكا ندير بهم المونتاج انا شغل انا تال مستغربت الكادو يبان كابابل عادي سامبل بصح كيفاش جاتو الفكره وتشوف دار لي الوجه ودار الوجه الناصر لانه ناصر كاين ناس حتى ما يعرفونيش في الجروب تاع الواتساب وما عندهم جروب الجاليه الجزائريه قال لهم بلي جاي جزائري يوتيوبر شغل داروا له الوجه وكاين اللي يحبوني انا وداروا لي الوجه ليا شوفوا كيفاش النيفو تاع العقليه هرب من الجهه الاخرى باك استراليا راهم هاربين على اوروبا بواحد 100 سنه الجاليه هذيك تاع الجزائر صح عايشين بعقليه اخرى انا هاد جست ما نسيتوش لحد الان مازالوا في راسي كيفاش جا عطاني البواطه قال لي كادو قال لي امتي كادو من عندنا كي جيت مرحبا بك واسمح لي وما تصورنيش وعاود راح يلعب بان امازون اساي هذه شركه لهنا سلسله تاع الاساي الايس كريم هذه النبته معروفه في البرازيل شكون اللي مولاها
جزائري فؤاد، رجل اعمال معروف لهنا في استراليا. تبعوا مليح الحكايه مباشره مع فؤاد خويا العزيز. خويا مهدي واش راك؟ صافا والله انا شوف فهمني، رجل اعمال جزائري. وين راك دوكا؟ في السيفن تايمز، راني نشوف فيها 7 تايمز موراك في الجي. يماناجي في كاع البزنس اللي هنا في سيدني، وراه عندك الليل وانا عندي نهار. فهمني خويا فؤاد، واش كاين في سيدني؟ قول لي. سيدني كاين، راك شفت كان عندنا اسمه لا فرونشيز، عندنا 5 كوفي شوب والاساي شوب هذوك، وما نجيهم منا يتسمى توتي اون لين. دوكا الوقت انا عايشين فيه كلشي اون لين. اوكي، tu peux nous expliquer c'est quoi le açaï? Alors l'açaï c'est un fruit qui vient du Brésil, donc il est plutôt violet, c'est un fruit qui apporte des vitamines, des calories et c'est souvent pour la bonne santé. Quand on veut quelque chose de healthy, souvent de l'açaï avec des fruits le matin au petit déjeuner. اوه ديك واش خدماتو ساره. واو، وهذا هو الاصاي ديالنا جماعه، تضرمن مع لي فروي انتيريسون. فكره جميله. هذا الاصاي ما كاش بزاف اللي يسمعوا به. انا خليته بيان سور في البي دوريجين في البرازيل، وكاين هنا في الاستراليا في الانجليز ثاني عندنا. وكاين ثاني تاع البرجر، ومن بعدك نزوروا تاع البرجر. هو عنده السلسله هذه تاع الايس كريم اصاي، وعنده تاع البرجر تاع الانجري بول، اسمه انجري بول. هذا البرجر ثاني كاين برجر شوب ثاني. هذا سي تري يونيك، نخدموا حنايا حاجه انيك، توتي فري، كلشي فيه فري، ما كلشي يجي كل يوم، ما كاش كونجلي، ما كاش عقليه كيما في الجزائر. الشركتين الاثنين تاع فؤاد، الاثنين في طابله هاي لك، الامازون اصاي والانجري بول. هذا هو البزنس الكومباني تاع فؤاد اللي حكينا عليها، اللي صورناها تاع الامازون اصاي، وكان قدامها ديريكت البرجر. هذه ثاني شركه تاع فؤاد، سلسله مطاعم برجر، خادمينها بطريقه ان بو سبيسيال. دايرين لي كونتينال ما يبانش باللي كونتينال، وعاملينه متخصصين الا في لي برجر، برجر حلاله. تخيلوا هاد الزوج السلسله تاع مطاعم، الامازون اصاي والانجري بول تاع خونا فؤاد، هو راهو في الجزائر، والشركات يمشوا لهنا في استراليا. هاي لك الدنيا مدنيه، امبوسيبل تجي لاستراليا وما تجربش البرجر خويا. البرجر تاع لهنا لازم تذوقوا اللحم تاع الاسترالي، ولقينا حلال وتاع خونا فؤاد. هاي لك حلال وبالجوائز زعما تقولها. هاي لك شوفوا وورد وينينغ ذا بيست. شوف الجائزه الاولى فيناليست استراليان سمول بزنس تشامبيونز اوورد 2024. وهذه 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 وهذه. شوف جوائز كبيره لهنا في الاسترالي. هادو كاع لي موديل تاع البرجر اللي يبيعوهم ليك. شوف هذا الكومبو معناتها هذا مع تشيبس، شغل فورميل مع تشيبس والدرينك. هاو لي كومبو $25. الدولار الاسترالي تضربوا على زوج طيح في البوند، معناتها 25 سما والله غير رخيصه. 12 بوند برجر هو بالتشيبس بالدرينك كلش. هاو ليك الحانوت كيفاش مخدوم من اللور، كونتينر ليك من الاخر. شوف كونتينر بصح هذه فكره جميله جدا هذه ناصر ليك. ايوا كونتينر يتمشى، شو يتمشى من قدام يبان حانوت، ومن اللور كونتينر. والله فكره جميله هذه نديروها في الجزائر. الله يبارك. شو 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 شو. هذا الجد، هذا البست سيلر، هذا هو اللي يبيعوه بزاف. هاوليك البست سيلر، البيف تشيكن وينجز مع لاصوص، سامبل همبل اي افيكاس. الفكره هذه شوف كونتينر تاع 40 بي داير له رود، هو ما يبوجيش قاعد هنا سور بلاص. بقى شوف كيفاش خدموا حانوت، داير يبيع غير البرجر لي تشيبس وكل شيء، ولكن فيري بيزي، يخدم يدخل دراهم ما شاء الله. هذه مليحه يديروها في الجزائر. منين يجيبوا الكونتينر في الجزائر؟ الكونتينر كاين في الجزائر، عباك كي يدخل كونتينر في الجزائر، كونتينر تحب تكاردي تزيد تخلص زياده وتكاردي. كان دي ديبو اللي مكاردين لي كونتينر ما عندهم واش يديروا بهم، كاين اللي يبيعوهم كاين اللي يكريوهم. هذا مشروع صغير، تقدر تحكم كونتينر تكاري في كاش بلاصه في الجي وتخدم البرجر هكذا. سيرتو على البحر، سيرتو على البحر، على البحر تخدم 3 موا 4 موا لا سيزون تاع البحر في الصيف. عباك شحال تدخل. شو كيفاش خادمين هذاك؟ شغل خادمينه في داخل باركينغ، دايرينو باركينغ ليك، داير هذيك البلاكه من الفوقه الضواوي وكذا، داير هذه لا تنده هنا من الفوق الضواو. والله غير فكره جميله. شفتو كيما راك ناصر، فكره جميله والفكره لا تموت. انا قبل ما ناكلوه يبان باللي بنين جماعه. ويا فؤاد واش راهم يستناو باش يكرموا خويا؟ انا هذا حيرني هذا السيد. شهر ساعه عندك دوكا؟ راهي عندنا 11 تاع الليل، 11 و10. انا راهي عندي 8 تاع الصباح. هو قاعد في القهوه. واش درت لي البروغرام تاع اليوم؟ واش كاين البروغرام صاحبي؟ عندك اليوم راك اليوم خارج بليكوبتر نو. شغل سون فورسي. فؤاد بعث لي هليكوبتر تديني فوق سيدني، ما نزيدش نهضر جماعه. هيا نتلاقى في الهليكوبتر.
إذا لاحظتوا جودة الموسيقى والمؤثرات الصوتية مؤخرا في الفيديوهات ديالي كلها من إبيديميك ساوند. أنا كصانع محتوى صفر الشيء اللي كان يضيع لي وقتي دائما البحث عن الموسيقى أو المؤثرات الصوتية. إبيديميك ساوند عندهم أكثر من 55 ألف مقطع صوتي وأكثر من 250 ألف مؤثرات صوتية. وزيد غير كيما أضافوا أدوات جديدة للموقع تزيد تسهل لك الخدمة أكثر وأكثر. مثلا عندهم ميزة الأسيستنت، تقدر توصف نوع الفيديو والإحساس اللي تحبه وهو يعطي لك الموسيقى والمؤثرات الصوتية. وتاني ميزة الأدابت جدا مفيدة لأنها تسمح لك تعدل نفس الأغنية حسب مدة المشهد بدون ما يبان القص أو الانتقال الغريب، وهذا يوفر عليك وقت بالمونتاج. والأهم بالنسبة لي كل الموسيقى والمؤثرات راح تكون مرخصة بالكامل على قناتي في اليوتيوب والسوشيال ميديا. إذا عندكم قناة أو أي نوع من المحتوى أنصحكم تجربوه. حاليا عندكم تجربة مجانية لمدة 30 يوم ومع كود مهدي 50 تحصلون على خصم 50% لأول شهرين مدفوعين. الرابط موجود بأول السطر تحت الفيديو. يلا خويا فؤاد والله كتر خيرك قتلتنا بالقدر. وش رأيك؟ شحال عندك في سيدني؟ فؤاد 30 سنة وانا على بالك خدمتي وشنو في سيدني نديكوفري وكاع كنا بصح اليوم ديكوفريت سيدني تاع الصح. بعثت لنا هليكوبتر ديالو ديريكت فؤاد خويا داونا VIP. بارك الله فيك وربي يحفظك. نهار جيت لاستراليا لقيت هذا الحيط البورتري هذا الطابلو اللي مورايا ديسيناه واحد ابوريجان سكان اصليين وفوقهم دار علامات تاع البلاد تاع لي بي نو اليني دول عدم الانحياز. كانت الامريكان كونتر الروس الحرب البارده، كان دي بي اللي دخلوا مع الامريكان دي بي دخلوا مع الروس، بصح كان دي بي اللي ما بغاوش يدخلوا قعدوا يسموهم دول عدم الانحياز من بينهم الجزائر. كما راكم تشوفوها وليك على من الجزائر في حيط في سيدني. غانا كانت من اوكي الهند فونداتور الوالا فونداتور تمحى كاع بعد شويه اللورا يبان. الهند غانا ومصر داروا اول اجتماع في مصر. الجزائر دارت معاهم الاجتماع بصح ما كانش مازال ما استقلتش من 1961 ومن بعد غير استقلت الجزائر دخلت مع الدول عدم الانحياز لي بي نو اليني. لا كيمبا ولا كيما حنا نقولوا بارباس ولا بابلوان لهنا في سيدني المكان ولا الشارع اللي متواجد فيه اغلبيه الجزائريين والبنغلاديش والتونسيين والمغاربه واللبنانيين وما يشبه. اسمع راك مهبني باش تلقى واحد جا قبلي. جا قبلي اقدم واحد في استراليا. وقتاش جيت جيت 87 1987. نعم. وكيفاش جيت فهمني من الجزائر لهنا؟ درت الفيزا في الجي في القبه عند القنصله استراليا. كانت القنصليه الاستراليه في القبه. هم بعد في 90 كي ناظر الحرب راحوا لمصر. اوكي من بعد جيت انا هنايا وما عجبتنيش وما عرفتش الجوامع وما عرفتش العرب، ما كانوش العرب قوي تاع الجزائريين، كانوا 5 ولا 4. الور بغيت نرجع، وصلت للايروبور انا وصاحبي باه نرجعوا، عطيت لهم الباسبور قال لي اقعدوا هنايا، قال لي سبيك انجليش، قلت له نو ليتل بيت، قلت له سبيك فرنش، قال لي اوكي عطيني الباسبور تاعو والبي، دخل لداخل قال لي ما ترجعوش، يلزم تفوتوا كاع لا سيزون تاع اللي يعطوها لكم في الفيزا. قعدنا هنايا نيه قالوا لهم ما تفوتوش. ومن بعد رجعت انا وصاحبي للايروبور، قالوا لنا ما ندوكمش علينا راجعين عليه، قلت له لا بالك هذاك راسيس. رجعنا لو ميم سور، قلبت الحكايه. هما يقولوا لكم ما تروحوش من البلاد، كملوا لي فاكونس وانت تقولوا ومن بعد رجعنا فان الثالثه. جات مره قالت لي وي يس لا سوري دون سبيك فيري ولا انجليش، قالت لي يس وات انجليش بلاس فرنش. جابوا لي واحد قال لي شاكين، قلت له دي باين نرجعوا للجزائر ما كانش هنا الجوامع. قال لي نو كاين تقدرش نرجعكم دروك حتى تقعدوا دوك لا سيزون اللي عطاوها لكم، ما تكملوا لي فاكونس. قعدت هنايا انا طالع مع واحد الطريق هكا بان نشري واحد لي كادو دايهم معايا النيس. جا واحد المغربي هابط قال لي انتم عرب؟ قلت له وي عرب. قال لي منين انتم الجزائر؟ قال لي انا مغربي. بقينا قاعدين مقصرين معاه قال لي علاك بغيت تروح للجزائر وقعد تخدم ودير شويه دراهم وروح؟ قلت له ما كاش خدمه. قال لي انا تخدم معايا، قال لي انا نخدم الشاف تاع الريستورون، تخدم معايا. خدمت معاه قعدت فما نخدم من سيد، قعدت حارق. قلت لي واش هما لي ريستورون اللي كانوا في سيدني في هذاك الوقت؟ تاع الحلال القليل، كانت وحده كان ماكدوفر تاع لي زانديان وكان ماكدونالد، ما كانوش الحلال القوي. الناس اللي كانوا عايشين كانوا هنا العرب الفورينرز ولا بعد صرنا دي الجيريان مقسمتين من باتنا من الجي. اسمع دقيقه انت في 87 لقيت ناس قبلك؟ ايه لقيت
لقيت من باتنا ومن الجي كي شفتهم انا فرحت. كاين جزائريين وين كان الجامع؟ قال لي روح نوريك الجوامع وين. وين تصلي. بيان. بعدك حلات لك. بدات حلالي. بنات الحرب بغيت نروح البلاد. الحرب تامن الجزائر على 10 سنين. قالت لي موالو ما تجيش. قعدت فهم ما تجيش راه حرب. قعدتنا فولفنا خلاص سما مليحه. واش قلت لك قبيله تاع الاسترالي؟ الاسترالي بلاد ما شاء الله. عندك الطبيب تشوفه باطل، تعيط للامبيلونس تجيك في 5 مينوت، السبيطار باطل، لي زوبيراسيون باطل. شي يخصك. هذا الطريق يسموها هولدون ستريت. شحال فيها جوامع؟ 1 2 3 4 5. طريق واحده فيها 5 جوامع، تصلي وين تبغي. التقينا مع نصر المهاجر ومن الاقليه تاع الجزائريين اللي جاو حراقه الاسترالي. خويا المهاجر عندي سؤال، هل ممكن واحد يجي حراقه الاستراليه في 2026؟ ما تقدرش، نو مستحيل تقدر تجي في 2026. انا جيت في 2012 جيت لهنا حارق الاسترالي، قعدنا في 29 سبتمبر ل 13 اكتوبر 14 يوم في البحر. نصرو قال لي باللي انت كنت حاجه الاولى ما تجيش من الجزائر باسكو من الجزائر تايلاند. انت كي كنت في تايلاند كيفاش حتى جاتك فكره انك تجي للاسترالي؟ كيفاش لقيت الخيط تاع اللي يحرق من باسكو انا حبيت نصورها ما لقيت حتى معلومات. كيفاش جاتني الفكره الاسترالي؟ باسكو حنا اللي عايشين في اسيا، اللي كنا عايشين في الاندونيسي ولا في تايلاند ولا في ماليزيا ما نعرفوش من غير امريكان كندا الاسترالي. ومن قبل ملي كنت صغير وانا نبغي الاسترالي على كل حال، وسيت درت كاع المستحيلات باش نجي لهنايا وجيت. يعني اعطيني الخيط تاع كيفاش الحرقه من اندونيسيا لاستراليا. صراحة مهدي خويا كانوا بزاف عراقيين في الاندونيسي، عرفتهم في 2008، ما عرفتهمش كي كنت جاي في الطريق في 2012. راك معايا؟ كي عرفوني باللي انا مانيش رايح للاسترالي حارق، حلبوني كي كانوا يقولوا لي يا تروح باطل لا يا تروح انت راك صغير يعطوك كوارط. ولكن كان المكتوب ما كانش مكتوب، كان خويا فمايا شو ما بغانيش نروح نموت باسكو هذاك الوقت كانوا يموتوا بزاف في الطريق. راك معايا؟ علاش يموتوا؟ ما فهمتش فاش يموتوا في الطريق. كانوا يموتوا باسكو الطريق طويله. راك معايا؟ ماشي نهار ماشي زوج، كاين اللي يقعد 10 ايام، كاين اللي يقعد 7 ايام، كاين اللي يقعد 14 يوم كيما انايا. كل واحد وشحال يقعد على ذيك ولا يموتوا. صح. ومن بعدك احكي لي نهار ضربت وصدقت كي كنت في بانكوك، كيفاش خدمت هذا الطريق وكيفاش لحقت؟ كي كنت في بانكوك خويا مهدي على بالي باللي راني رايح للاسترالي راح نحرق زعما. كنت على بالي هبطت للجزائر ناحيه الوحش، قعدت 5 شهور ومن بعد طلعت الاندونيسي قعدت 9 ايام. في ذيك المده تاع 9 ايام درت الامورات مع السيد اللي نعرفه، كانوا عراقيين وكان يخدم معاهم واحد جزيري. هيا كنت نعرف هذاك الجزيري انايا، درت معاه لافير. شحال يحرقوا؟ واش هي الجزيره القريبه تاع اندونيسيا اللي يحرقوا منها؟ بالي هي الجزيره القريبه هي بالي، ومن بعد مورا بالي تجي جزيره روتي. البابور منين يديماري اوبجيكتيف حرقه الاسترالي؟ حنا ديمارينا من منطقه اسمها سوروبايا، هذيك البلاصه. من هذيك البلاصه باش دخلنا للبحر تاع الاسترالي قعدنا 9 ايام. تقلعوا ما كاش زعما جزر تحبسوا ولا؟ لا ما كاش. خليني ندخل في الصوره. تحت بالي، فوق بالي، مور بالي، قبل بالي. بعيد على بالي. باش لحقنا البالي ضربنا واحد 8 ايام وحنا نمشوا باش لحقنا البالي. علاش ما بديتوش من بالي؟ ما تقدرش باسكو العراقيين ما يقدروش يروحوا بالطياره لبالي. ياك معايا؟ يروحوا لسوروبايا يدوهم بالترونسبور. دقيقه. اسمها سوروبايا هي العراقيين اللي متمكنين يبداو الحرقه من بالي. ماشي متمكنين فيها، يبحثوهم ليها باش يقلعوا من سوروبايا باسكو ما يقدروش يروحوا في الطياره، باسكو هما يجيبوهم من ماليزيا تهريب، يجيبوهم على البحر. الاندونيسي ما يقدرش يشري بي تاع طياره ويروح لبالي في الطياره كيما انا نقدر. انا تزيري باسبور تزيري. فهمتك. يسمى الحرقه تبدا من سوروبايا. بدات من سوروبايا. اوكي. للعلم انه الحرقه من اندونيسيا بصح ماشي رايحه لاسترالي، كاينه واحد الجزيره في الوسط اللي شريتها لاسترالي. احكي لي. كريسماس ايلاند، فهمنا واش هي كريسماس ايلاند؟ كريسماس ايلاند هي جزيره صغيره شريتها لاسترالي في 1953. شريتها مانيش عارف الا على سنغافور ولا على ماليزيا ولا على اندونيسيا الله اعلم. المهم شراوها. انا رحت للمتحف فما وحكاو لي الحكايه هذيك. شايف؟ شراوها ب 3 ملايين دولار على جال فوسفات. هذه كريسماس ايلاند هي الجزيره الاولى اللي تفصل ما بين اندونيسيا واستراليا. الحراقه يحبسوا تماك اوبجيكتيف باش يدخلوا الجزيره الكبيره هي الاسترالي. اوكي. واش خلي انور باللي لو فات انك تدخل في التيريطوار المحيط تاع البحر تاع الاسترالي خلاص يجوا هما يدوك فمايا. حنا كي دخلنا البحر تاع الاسترالي عيطنا لهم، كان عندنا ثوريه، عيطنا لهم بالثوريه جاو داونا قالوا لنا بقاو مشعلين GPS، قالوا لنا 15 دقيقه نكونوا عندكم. مور كريسماس ايلاند ديريكسيون وين؟ بيرث. احكي لي الحكايه كيفاش بداو يسيباريو فيهم. شغل نوامر، حنا ولينا نوامر 1 2 3 4 5 6 7 8. كان النيميرو تاعي انا 77. شغل لايمونا بزاف على البلد 2000 واحد ولا لايمونا بزاف في صاله وقعدوا يعيطوا بالنيميرو. النيميرو فلاني يجبد على الصف الفلاني رايح البيرث،
راح لملبورن، هذا الصف رايح لداروين، كل صف ورا رايح هاك معايا، وقعدوا يعيطوا نوامر، يعيطوا بيرث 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 بيرث، من بعد لحقوا داروين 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 داروين، من بعد هذه بيرث. اسمح لي، هذه بيرث اول مدينه مقابله الجهه اليمنى تاع اندونيسيا، لانه هي شوف هاليك الاسترالي جايه هكذا، اوكي، سيدني هنا، بيرث راهي منا، ومنا كاع اسيا، منا تلقى الفيتنام وتلقى اندونيسيا، سما بيرث هي اول فيل، ورانا نحكوا هاليك بالي، ومن بعدك تجي لهنا هاليك كريسماس ايلاند، ومن بعدك هذه بيرث، اوكي، ومن بعدك يا بيرث هي قريبه لاسيا، ومن بعد كي قلت لك بداو في ملبورن، اخر واحد ملبورن، ومن بعد قالوا النيميرو تاعي انا اول واحد سيدني. سما انت الاول سيدني؟ انا الاول في الديتونسيون اللي بحثوا لسيدني، يعني كنت في الصف الاول. يسمى انت من الاقليه الجزائري اللي جاو حراقه الاسترالي؟ من الاقليه، جاو في 96، كاين بزاف ناس يحسبوا غير انا، ماشي غير انا خاوتي، كاين بزاف جاو في 96، ماشي بزاف يعني زوج جاو في 96، زوج بوطيات، وكاين حنايا واحد 6 ولا 7 اللي جينا زعما من 2010 ورواح. تسمى شحال اول توغادر شحال؟ بالك كاين واحد 10 ولا هكاك، الله اعلم. وراهم لهنا مازالهم هنا، معلومه مؤكده، مي كل واحد وراه، كاين اللي في بيرث، كل واحد وراه عايش، كاين اللي في سيدني. خونا واحد يسموه كمال، جا وحده راسو راس الشوفير، لي زوستراليين خلعوا فيه، جزائري، قالوا له ورا من صحابك، حسبهم ماتوا، حسبوا صحابه ماتوا، حسبوا قتلهم، قالوا له ورا من صحابك، قال لهم جيت وحدي والله. كرا بابور من اندونيسيا وجا وحده مع الشوفير، جا بوطي راسو راس الشوفير، راسو راس الشوفير، والحق الحق وراه ولا هذا؟ راه هنايا، هذا ما نديروا عليه سيري نتفليكس، هذا حق بابور وجا راسو راس الشوفير، كلالو راسو في اندونيسيا، قال له اديني الاسترالي، اديني الاسترالي، عطالو واحد 1500 واقيلا دولار على حسب واش حسب. زعما دوكا تقدر تنافيغي بابور من بالي وتحرق ولا صعابت كاع ولا درتها، كاع ولا جيت يعاودوا يبحثوك، فاهم، يعاودوا يبحثوك منين جيت، يبحثوك لاندونيسيا، هذا هو القانون اللي داروه في 2012. سما دوكا عندي سؤال خويا المهاجر، عندي سؤال، هل ممكن واحد يجي حراق الاستراليه في 2026؟ ما تقدرش، نو مستحيل تقدر تجي في 2026، باسكو القانون تبدل من 2012 حتى 2014، بداو يدخلوا في اللي جاو، ومن بعد من 2014 صاي ما كاش اللي جا مهدي. انت دوك الحمد لله بالكوارط بكلش، عندي جنسيه الحمد لله استراليه. الله يبارك، الله يبارك، الله يسمى خلاص راك عايش خلاص دوكا، الحمد لله. ما تقدرش تقول لي بانكوك، دوكا واش تحب تروح؟ وين تحب سيدني، بانكوك، وين تحب تروح دوكا؟ كانت اسهل دخله ليا لفرنسا، كي رحت العام اللي فات لمارساي، كي شاف الباسبور تاع الاسترالي فتحوا كاشاه فمفم، ما خزر فيا، ما خزر تصويرتي، ما شاف باجا الاولى، ما والو، ما بقى بيان سور. فتح الباسبور كاشاه وعاود عطاه لي، قال لي سي بون. العقوبه كامل خاوتنا اللي راهم في البلاد واللي راهم في الاوروب يبغوا يجوا هنايا ولا مغلوقه باش يجوا، تغلقت باش تجي، تغلقت. كاين اللي يجوا من فرنسا، كاين اللي يجوا من المغرب. شوف هي لداخل شغل الجنه، انا نقولها لكم جميله، الشعب طيب، مام لي زارجيني اللي عايشين لهنا تلقاهم هاربين على لي زارجيني الاخرين، شبعانين لا كلاس، بصح الحكايه كيفاش تدخل لها، مزربين عليها، تموت ما تدخلش، لازم يكون عندك جواز اوروبي، ولا تتزوج بوحده، ولا واحد يتزوج وحده يجيبها، سينو فيزا من البلدان الافريقيه وكذا غير انسى. فيزا ما كاش، ما يمدوش. باش يعطوك الفيزا وتكون عندك باسبور جزائري، لازم تكون رايح الماريكان ولا كندا ولا الانجليز، ولا تروح لوروب وما تحرقش الفيزا معايا، كي ما تكونش حارق الفيزا ويشوفوك خرجت لهذو الدول يعطوا لك فيزا، ممكن يعطوا لك فيزا، ولكن يقدروا يزيروك في المطار هنا حتى ويعطوك فيزا. هم داروها لواحد يسموه برهان، غير كيما جا باسبور جزائري، عنده فيزات مقبل له كينيا، جا لهنايا كنسلوا له الفيزا في المطار مهدي، وعاودوا يرجعوه. نعرف بزاف ناس عاودوا رجعوه. من الاشياء الغريبه اللي تلقاها الا في استراليا، الناس يمشوا بلحفه، جماعه الخير. اهلا، تمشوا بلحفه في استراليا؟ قول والله داخلك شغل في العادات. مثلا هذه الحكايه ما تشوفهاش على بالك، احنا مازلنا في سيدني، بصح كنا في عالم، رانا في صوت سيدني، جينا لعالم اخر. هنا كاين غير الاوزي سيتو، وكان تزيد تقدم تروح لولونغون، كاياما، ووترفول، من كاع اوزيس كاع. واش معناتها اوزيس؟ اوزيس يعني زوستراليا، يعني الشعب. بصح راك محيرني في هذه تاع اللحفه، تمشي بلحفه. تشوف ناس يمشوا بلحفه، والله يروحوا يمشوا بلحفه، يدوروا باسكو مع الاشياء يخرجوا يديروا لامار. فهمني هذه تاع انا استغرب، داير كاع العالم ومازال نستغرب انا. تاعهم هذه يحبوا يمشوا بلحفه، وعندهم جاب لي ربي يقولوا
شغل كي تمشي بالحفاه تسركي لي الدم، يعني الدم يتسركي له بيان في الرجلين، يعني نهار كامل انت لابس صباط باسكاتيتو مزيريتو تحب يسمى انت دوكا تقول لي باللي شتشوف اسمع انا دوكا نحي بالحفاه نورمال ماشي عيب ولا ماشي عيب نورمال. دوك نروحوا نقضوا نورمال، الناس في السونت كوميرسيال تمشي بالحفاه. هذيك محيرني فيها صافي هذه حشمه راك سير ما تجيش لابوليس يقول لك بصوص بابتكم ولا هو جامي يما استراليا يما يا تخيلوا راك سير ما تجراش ما تدخل زجاجه ما تدخل والو، ما تخممش في شي طريق كومبليت والو. من الاغرب الاشياء اللي شفتها في حياتي. شوف جماعه تنمو الحاله نقيه تمشي بالحفه وزعما تقول مسخه انا مشينا بالحفه اوكي. شوف بينهم شوف ما تدخل لك لا زجاجه ما تدخل لك والو خويا. رانا مع صديقنا لهنا تقريبا عنده 18 سنه في الاسترالي. الناس كي شافوني نصور في الاسترالي عم بالهم باللي سهله تجي الاسترالي، من اصعب البلدان اللي ممكن تزورها في 2026. هل فيها امكانيه تجي بفيزا؟ مستحيل. هل فيها امكانيه تجي تخدم ما يديروا لا كونترا طرافاي ما يديروا والو؟ هاوليك صديقنا يفهمنا نو كونترا تو طرافاي عندها. شوف كاين بروغرام تاع ليميغراسيون، والواحد يدخل للسيت يشوف البروغرام تاع ليميغراسيون واش راهم يطلبوا يتو ويدوموندي. بصح البروغرام تاع ليميغراسيون فيه لونغلي. دوك احنا الجزائريين احنا عندنا بزاف نكونسونطريين على وسمها على الفرنسي. كيما باغ لو كان واحد طبيب يعرف يهضر اونغلي يروح يدير الايس تيست، يجيب الايس تيست يجي يخدم هنايا، يجي يخدم فاسيلمون. بصح دقيقه الايس تيست مثلا في الانجليز ليفل 1 شغل ميم اكاديميك تجيبها، لهنا الليفل تاع الانجليزي مطلعينه يسمى لازم تهضر بيرفكت على الانجليزيه اكزاكتلي واي. وثاني تيك شوف الواحد اللي يجي زعما هكا عنده فاميلته ولا هكا زهرت له عطاولو معليش يجي لهنا. بصح المشكله تاعو كيفاش كي يحرق الفيزا. هنا كي تخدم في كومباني تخلص مليح يعطولك تخلص اوفر $50 ان اور $60 ديبانس وا كومباني يورك فور واش من كومباني تخدم. بصح كي تخدم عند واحد تخدم الفيزا تكون ميته وكلا تروح تخدم ما عندكش واحد هكا عربي يعطيك $15 في الساعه $20 في الساعه وكذا. تخدم شحال تخدم 15 ساعه في النهار ولا باش دير جود ماني باش دير دراهم ملاح باش تعيش يعني تقدر تسوفايفي تخلص الكرا تاعك كيتو. سينو حاجه واحده اخرى يعني صعيبه. وهنايا باش واحد يخدم حراق كي يعرفك باللي حراق هنايا ماشي كيما اوروبا تقدر كيما احنا كنا نروحوا راك تعرفوا شكون نديروا. هنا كي تكون حراق راك معروف باللي حراق، يعني ما عندكش ما كاش طرق يعني تبين روحك باللي ما راكش حراق. سما حراق ما يخدموكش وما يخلصوكش مليح وما تقدرش ما كاش حراقين لهنا ما كاش حراق. كاينين حراقين بصح يخدموا يعني يخدموا خدمه يعني يخدموا في لي كونفينينس ستور عند الهنوده يخدموا الاخر وشنو ما يخلصوش مليح. يعني دوك تخدم 15 ساعه 12 ساعه في النهار على $15 وعلى $20 النهار is nothing. $20 في النهار نو $20 في الساعه سوري $20 في 15 نحكوا على 300 سما 300 رانا نحكوا على واحد $150 في النهار. مليح $150 في النهار. بصح كي تروح تخدم في كومباني وتدي $50 $60 في الساعه سي اوتر شوز. سما دقيقه كومباني تخدم 10 سوايع تدي $1000. واش 10 سوايع تخدم 8 سوايع 7 سوايع ونص. كي تخرج هكا صافي في السمانه يتو تخرج بواحد 1600 1700 في جيبك في السمانه. وانت تمشي في شوارع سيدني. اسمع دخلت الجزائر ديريكت ما تنقصلوش يا الحاج ما تنقصلوش. السلام عليكم ما تنقصلوش خليه ما تنقصلوش. انا شفتك شفتك ما تقوليش تعرفني يا راجل. قول والله امبوسيبل. جماعه رانا في سيدني ماناش باب الواد. كيف جبتك في الاوتيل تصور مقلبه يعرف الحكايه يا راجل والله عباك هنا في سيدني دير برك ستوري سيدني قاعد يسمعوا بك الجزائريين. شفتنا وين راهي تروح هنا مش هنا شو الجزائر لهنا زيد لها خويا زيد ايوا والله يا خويا سبحان الله. شوف خويا الجزائر ديرك. J'ai visité pas mal de pays. deux années dernières كنت في الامريكان خدمت في بوسطن درداش 3 ما روحت. بصح كي جيت على الاسترالي قلت لكم باللي احسن بلد انا ما نغلط زاير 91 بلاد. كي دخلت لهنا لسيدني قلت لكم باللي هذه القاره ما كاش منها ما كاش من جهه واحده اخرى تشبه لها. قلت لكم باللي نحس انا عندي الخبره هاو السيد يهضر ميم لي جون هذو لي جون لي زرجروا ولي كابيل واحد ديفيرون على جهه اخرى. النهار الاول كي دخلت حلوا لي باب القدري حتى لي بارول برك وانا بربي وعاونوني وقيت سكنه وقيت خدمه واحد رحمه ربي يعني
قلت لك شفت انا الجزائريه ليترونجي بصح تاع سيدني والله غير قبيله تكون قلت لهم الجاليه الجزائريه اللي في استراليا شغل عالم واحد اخر. انا رحبوا بيا وعرضوني وتهلاو فيا شغل جاهم خوهم. باين يعني بودي لابريتي واحد وشاف تاع الوراق وشاف تاع الامريكان. شفت تاع الامريكان هو ما يقعدش معاك. لا تاع الامريكان اللي زاجينا ماشي كيما هكذا. جران ديفيرونس عن خبره هاو يتكلم عن خبره. جران ديفيرونس. انا اول واحد لقيته طيب شكرا طيب. قلت لهم ربي سبحانه بعث لي واحد طيب عمل معايا المستحيل. امبارح كان في تسلم عليك. عبد النور تبكي عبد النور ما شاء الله. والله صافي بليزير ليك. صامصه دزيريات فتيفور قريوش الجزائر ديريكت لهنا اخويا. ممكن تدخل داخل تشم الريحه تاع الجزائر. هاي ليك فتيفور عباك عندي انا قرن ما شفتوش فتيفور. انا الفتيفور في الاسترالي. عزيز الفاكتور اعطينا كلمه يا خويا. هو يعني كتب ربي يجيك يسوق راس مرحبا بك. يعرفوك في سوق راس. قول لهم عزيز الفاكتور جماعه سوق راس كتبوا لنا تحت الفيديو اذا تعرفوا عزيز الفاكتور. اذا يعرفوك اكثر من 20 ميساج نروح لسوق راس. يا خويا عارفون راك متاكد؟ قلت لك بلادي فاكتور بلادك 30 الله يبارك. سما فاكتور 30 سنه في سوق راس في سيدني. هنا في الاسترالي الحاجه مليحه ان الدوله كما البلديه وين تروح كاين البلديه دير هذو لي بارك تهلا في الناس باش الناس على بالك يونطرينو تجي داير لك ليكيبمون هذا تجي ليكيبمون تاع دير لا بارفيك اكسرسايز ولا هما هادو لي بارك كاينين في كاع العالم في فرنسا في الانجليز بصح لهنا واش دايرين لهم كلي دوش طوالات الماء وين تعمر الماء فلتري الماشينات هذه تاع الدوش والطوالات ما تلاقيش معاها في بارك خويا. كاين الماء لهنا فلتري كلش نقي ما كاش حاجه مكسره ولا عين ما تمشيش. تعمر القرعه هنا تعمر القرعه منا هاي ليك تشرب منا تضرب منا وتحب تشرب الكلب حاشاكم هنا وحتى الكلب تاع الكلب هذه شوف سبحان الله. الكلب ولا الحمام الطيور يجوا يشربوا منها. اي والله ليك يجوا يشربوا منها. هاملك لي دوش منها طوالات يونيسكس وانت تدوش هالك كلش مستيكي. تقعد تقعد وتدوش المكاين ما سخون كلش شاف. هذه تلقاها غير في الاسترالي ليك وحده طيحت نواظر هادو ماركه ريكس ما بيش وين طيحتهم تجي لهنا في البون يلقاهم يحطوهم في البون. واحد ما يديهم ولا يسرقهم. يقول لي اسكو تقدر تلاقى مع نواظر هكذا ماركه وما تديهمش. هاي عم الراس ناصر ما تتلاقى معهم ما تديهمش مستحيل. بصح عجبوني انا نحب نديهم ناصر. حشيش تحولهم تحطهم وين يبانوا باش لا عاود جاز مولاهم ولا مولاتهم يشوفهم يديهم. صحيح في قلبي نحب نديهم شابين كيفاش ندير انا اكثر من هذا النواظر. قول والله وقلبك ما يخليكش تديهم. حطوا قرعه لهيك هاي قرعه تقدرش تديهم خلاص تتربى تدخل في الصف كي تكون جديد بالك تكون تدي. صدقوني يا ارقى جاليه جزائريه نلتقي معها في حياتي. انا دوكا هادو راهم في قلبي شحال شابين يا خوتي نواظر ماركه ودوك تخليهم من لهنا حتى يجي مولاهم ولو كان ما يجيش مولاهم قاعدين. والله غير هذه غريبه جماعه سامحوني يا هذه ما تلاقيش نحطهم ليها مع القرعه ولا شوف لقيناهم هنا ما حبش يبدل لهم بلاصه ناصر قال لك حطوهم هنا باش يبانوا. هاي بصح هذه كابابتوا لي غدو تلقاهم سمانه تلقاهم. هذه ظاهره سامحوني يا ظاهره غريبه جدا. هذيك ما من القرعه بك هذه في الانجليز حنا في الانجليز هذه تكسر الماشينه اللي لداخل ينحوها هذه القرعه 2 مينوت يخطفوها للسيد من يدو هذه القرعه يقول لك لا سويس واش من لا سويس جماعه استراليا لا سويس لعبد القادر جماعه الاسترالي خويا. اليوم عرضه سبيسيال في سيدني خويا. عاود ناصر عرضني بصح هذه المره اللي فاتت شغل كان جاي باساجي هذه المره حضروا لي مع الزوجه ديالو والاطفال وكذا. واش كان في البرنامج خويا جيت عندنا اليوم اوفيسيال تفضل خويا عزيز. شوف المقروض كلش هاند ميد حاجه ما مشريه مقيرطه باللوز. شو اسمع الاخ عمار اكسبليكي لي هو زوج بنتك ناصر. هذا عمار زوج بنتي زوج مع بنتي سلمى. احكي لي حكايته حكايه غريبه عجيبه. اسمع عمار نهار اللي جا يخطب كي عرفنا باللي دوريجين الجيريان عرف باللي بنتي الجيريا راح دار ريسيرش على الجزائر دار بحث على الجزائر باش يعرف على الجزائر وما يعرفش ما عنده اوكي نيدي ما يعرفش كاع شنو الجزائر وكاع. دار اليوتيوب كي دار اليوتيوب طاح فيك انت خرجت له حتى الاول اول بدا يتفرج عليك بدا يتفرج عليك ويتفرج ديك تاع اكلات الجزائر وكاع عرف الجزائر بيك وما قال لكمش المره اللي فات كي شافك معايا انايا قال لك تعرفوا هذا نتبعوه. حتى كي جيت انت وشافني معاك قال المراه سلمى بنتي قال لها باللي المهدي راه هنايا. قلت له وين تعرف المهدي؟ قال المهدي هو اللي يعرف. How do you know me? Tell him the story. I was just looking into Algeria because getting to know Salma. I was just watching all the YouTube videos and I found your video. You're in street food in Algeria. It was very famous. It started with you. I think you were having
at your mum's house. You had Yes, in my mom house. We had she prepared me mahajib in the morning for coffee. Yes. And then I saw a few videos from there, so it came. That's amazing. So you originally from where? Your mom from Algeria? No, I was born in Singapore. Okay. I'm half Singaporean, half Australian. I don't know. He's not Algerian. I thought he's an Algerian. هو بيك انت اللي عرفت الجزائر ما يعرفش Okay. But you look like Algerian now. Oh, okay. ناصر والله غير فنان ناصر. قول لي ناصر. مهدي هذا تمر ولا غير وصل له البارح افونتير وصل دقلة النور تاع الجزائر اضرب حبورد اللي خبر في سيدني في استراليا لحقك تمر. ناصر انت فنان شو مستناو باش يكرموك المير تاع استراليا يا خويا المير. مهدي درنا لك لي كولار علم الجزائر. أنا فرحان المير دخلني لدارو يا خوتي ليه؟ إيه علم الجزائر هولي. علم الجزائر شبيك تاعو نقيرته هنايا تاع تمر والهيك تاع اللوز. شفتوا باللي الجزائريين وين يروحوا يحافظوا على الهوية الجزائرية من في الأسترالي خويا. شوف مقروط قاطو صدقني شوف كاين كلش. شو الديكور؟ هادو مشريين من القصبة مهدي. من القصبة شو ناصر يا؟ مشريين من القصبة من الجزائر هاي اللي الزوجة ها. ناصر من الناس اللي يموتوا على الجزائر. وكونيكتي مع الجزائر انت تحير. ناصر دخلني الكوزينة ولا لا؟ أنا نحب الكوزينة. تاع لا نوفل كاليدوني قال لك خرجوهم من الجزائر بصح الجزائر ما خرجت منهم ما هكذاك خرجنا من الجزائر جينا لأستراليا بصح الجزائر في القلب تخرج من القلب خويا الجزائر حنايا تبقى دائما في القلب نموتوا على الجزائر مالغري رانا في أستراليا بعاد على الجزائر 24,000 كيلومتر وتشوف الأسترالي مع الجزائر تختلف في الأوقات يكون عندنا الصيف يكون عندهم الشتاء يكون عندنا النهار يكون عندهم الليل كل شيء ديفيرون صح الحمد لله صح انت مازال مكونيكتي محافظين على وش هو الطبق تاع اليوم اللي بريباريتيه لنا اللي مثل الجزائر شخشوخه دير لي طريق باش ندخل الكوزينه الطبق تاع اليوم شتاه دوكا ندخل انا مدام دوكا بدون سبق اصرار وترصد مدام والله غير نحب نصور هكذا كوزينه كي تكون مخربه شويه وكذا داخله في الريتم مدام والله لورغانيزاسيون بزاف ماشي مليحه عرضه ليك جزائريه 100% شو شخشوخه مام تتسربع بك هذو فيهم حكمه هذو الحكايات تاع الخطب الله يبارك هذه تاع الشخشوخه الله صافي بليزير مدام المحاجب المحاجب انا جيعانين يا مدام عطينا ندوقوا المحاجب الله يبارك شو راني مليح لهنا في الاسترالي خويا الفطور برا اليوم والزاكي صافا لك ناصر دير فونتين هذيك شغل تاع اسمه تاع الجزائر هذا الفونتين ناصر ما خدمتها وحدي لازم تريقليها تحت تماك انا عايش الحياه الجميله لهنا في سيدني شوف خوتي جماعة الخير ادتني عيني رقدت عند ناصر مع نط راني نسمع في الجزائريين وقال جاب لي قاعد جزائريين من لهنا خرجوا ديريكت بالكاميرا ونشوكيهم ونشوكي نفسي معايا باسكو ما باش كاع اصلا شكون هادو وراني يلا السلام عليكم قلت انا نفتح الكاميرا نشوف السلام عليكم بس الدومين يخرج عليك هو خرج بالكاميرا ديريكت والله شويه هو خرج بالكاميرا انا مشوكي معاكم انا هاوليك السلام عليكم واش لا باس هذه ماشي تاع ديك النهار السلام عليكم واش لاباس مع سلامتك رقد في سيدني نص باب الواد اش اللي دير انا لا السلام عليكم واش راك اسمح لي ما عندي لك حتى معلومه على الاوبا واللايف ستايل والمعيشه لا انا قالوا لي سمعت فيديوهات يقول لك البانتر لهنا يخلص مليار للعالم صح يسمى ميتي بانتر شحال زعما خير من طبيب صح اعطيني بالشهر زعما بالشهر شحال تجيك دراهم الجزائر دراهم الجزائر تجيك واحد على حساب الخدمه على حساب الخدمه على حساب البروجي بصح تجيك يعني بالقليل واحد 60 مليون قطار 60 مليون في الشهر قطار 100 مليون يحسب فيها كذا فيها كذا وصاها اوبر ايت اللي معروفه احنا في الانجليز اوبر طاكسي احنا دائما خلاص دوكا في الانجليز ولاو بزاف يخدموها ما ولاش يخلصوا لهنا قالوا لي كاين ناس يجوا من الجزائر يديروا دراهم كبار 300 400 مليون ويعاودوا يروحوا وبائد هذه دي امنعني وبائد تكون خدام وحدك ما عندكش عائله تترفه خير ما تكون تخدم تجاره في الجزائر سما زعما عنده واحد باسبور انجليزي في الجزائر ولا في الانجليز يجي يخدم يعاود
ديالها. تجي تخدم، شوف كيما تخدمش كاع يعطيك السمانه عندك 1500 دولار. هذه عايش وحدك، كي تكون عايش عندك ما يكونش عندك المصروف تاع السمانه بزاف. 1500 ماشي حاجه، حنا في الانجليز في جيبك 1500 راه السمانه. حنا في الانجليز 2000 باوند كي يخدم يفورسي في الشهر. في الشهر بالسمانه. لا هنا في استراليا عندهم سيستم بالسمانه 6000 دولار ديرها في جيبك. 6000 دولار عايش انت وحدك في الشهر، راك عايش وحدك، فاهمني؟ واش راه حاب يقول سالم باغ اكزومبل حنا اللي عايشين هنايا نخلصوا الكرا، نخلصوا الكوست اوف ليفينغ، الالكتريسيتي، الماء، الدراري، المعيشه وكل شيء وكاع، يعني واش تدخل راح تصرف اكثر من النص. بصح كون يجي واحد لك تدري ماذا يخدموا السيزون اللي يخدموا هنايا 4 شهور 5 شهور ويروح يلقى وين يسكن، يخلص يصرف غير 200 ولا 250 دولار في السمانه. كما قال لك سليم هو يوفر يدير في جيبو 1500 ولا 2000 دولار في السمانه. لافونتاج تاع واحد كيكون على راسه، ماشي كيما واحد اللي عايش اون فامي، اللي عايش اون فامي يصرف اكثر من اللي دخل. Hi, it's very nice here and it's like so good and I'm happy that I'm here and I'm with my dad and it's so happy. Oh yeah, and today I had a lot of food, I had a lot of fun. I went to a birthday party. They had yummy food, they had kebab, they had lamb chops. It's so yum, so yum. كلمة للجزائر. الجزائر في القلب، كل عام نروحوا ان شاء الله نزوروها. الجزائر قلبنا والوطن تاعنا. شحال خطرة تروحوا للجزائر؟ كيفاش كل عام صديبون الناس لقيت لي البي غالي واللونغ تراجي بعيده، بصح اللي في الجزائر في قلبه. الجزائر في القلب هكذا، وتوحشوها بزاف، توحشوا ناسنا، توحشوا احبابنا، توحشوا المحامي. انا نروح كل عام، وقالها لك عمي كما كي نروح نقول تروح بالدومين ولا بالدومين. انا والله ندير البوسيبل تاعي باش نروح خطره كل عامين. بكري كنت نروح كل خطره كل عام، بصح الحمد لله دوكا كي راني مزوج عندي طفله دوكا خطره في العامين، باسكو ما تقدرش يعني، بصح خطره في العامين صعبه يعني مليحه. والجزائر راك شوف مولوديه اسمع اصبر دقيقه. 10 جايه 10 السنه ان شاء الله 10 مولوديه في القلب. تحيه للجزائر، ورانا كل عامين نروحوا مره وبزاف علينا البعد، نحيي الجزائر. هذيك هوم از اولويز وير يو بورن. انا الجزائر باك نروح للجزائر، نقعد في الجزائر 4 شهور 5 شهور، كي نجي هنايا نقعد النهار الاول اللي نلحق فيه نحس روحي كي شغل ما رحتش كاع للجزائر، نتوحش تمتم كي شغل عندي عام ما رحتش. النهار اللي نعاود نولي انا كنت نهبط كل عام، صار ملي ماتوا الوالدين صارت سي لا بروميير فوا اللي عندي عامين ما هبطش. ان شاء الله بالك مور العيد الكبير ان شاء الله راني هابط. خويا تحيه الجزائر، عباك باش توصل للجزائر تصرف شكاره دراهم، صح هكا كنت تحوس تروح كل عام. خويا سالم السلام عليكم. زين واش راك لاباس؟ واش هو برنامج اليوم؟ قول لي. البرنامج تاع اليوم باذن الله طرف الاكواريوم. هذه الاكواريوم راه كنحسب بزاف الحوت تاع الداخل اللي منتشر في الاسترالي. هذا هو الامبورتنت ثينك، هذه حاجه اساسيه لازم تشوفها. تسمى الكونغورو لا شوف الاكواريوم فيها انواع تاع الحوت كاع هذيك اللي كاين تقريبا في الاسترالي. واللي قدامها كاينه وحده اللي انت راك مزروب بزاف منها، تقدر نخليك تشوف الكونغورو، تشوف الكروكوديل، تشوف الحنوجه تانيك. خلاص مليح، حاجه مليحه. اوكي ثم الحاجه الشابه كاع هي الاكواريوم، تادوك تمشي الحوت كاع فوقك. يا خويا عباك لهنا كل واحد مديني ندير برنامج. انا والله صدقوني انا الاسترالي كنت جايز عليها ما كانش في البرنامج، بصح انتم بديتوا تبعتوا لي، صورنا لي زالجيريان، صورنا الحيوانات في الاسترالي، لانه الاسترالي معروفه بالحيوانات. شو الجمال، شوف الجمال في الاسترالي صباح. شوف عباك حلم كل واحد استراليا، لانه الاسترالي هذه ميم واحد مسافر ماشي مسافر ما على باليش، اي واحد في العالم حلمه انه يزور استراليا. انا مثلا كي كنت صغير اذا تشفاو الكاتيجوري تاع الثمانينات والتسعينات كانوا دايرين واحد لا سيري واسمها نادين وكبسوا ولد الزمن، هذيك سيري استراليه، من هذيك وانا في راسي الاسترالي شغل هذاك الفايب، هذاك المود شغل تاع بكري انا عاود حسيته لهنا. استراليا ميكس، تقدر تقول ميامي، برشلونه، لندن كاع تجمعهم في جهه واحده. واحسن حاجه اللي فرحتني انه 30 دوغري، العالم كومبلي راهو في الشتاء وحنا لهنا الصيف. هاي بالشرطه باش تكونوا على بالك. هنا انت تمشي والفوت يمشي فوقك. شوف سبحان الله، شوف كيفاش خادمين على الاكواريوم.
الاسترالي الهضره قليله. شو هذا دوفان ديريكت. لا دوفان هذا لا ماشي هو. لا اما كي تركز مليح شغل عينيك يوجعوك. علاه الريكان لايف يجوز عليك. شوف شوفوا الموديل هذا. هذا اسم تكسير الحاج. تقولوا لا عندك هذا الحاج كازابيلا ولا عندك هذا الحاج. انت يا اخي ما تخلع فينا كازابيلا الحاج. عندنا الحوت كاع تاع محيط البحر الابيض المتوسط. خوتي الحوت كي يخرج من البحر اللي جاي في البحر الابيض المتوسط، الميرلون، الروجي، لادورا، كل انواع السمك كي يخرج من الماء وين يروح مباشره لكازابيلا المغاره العجيب. عندك تاع المحيط الهندي والمحيط الاطلنطيقي. عندك انت حوت تاع البحر الاحمر. هاوليك شوف كازابيلا خويا. هملك هادو لي ميني كونغورو البيبيس. شغل البارك صغير دايرين له زجاجه وتدخل ميوزي او ميم طون بارك. لهنا جهه الكروكوديل التمساح. هاوليك يفهمك كاع على واش هو اللي راهو لهنا الموديل يا صاحبي. هاوليك هاو خرج الكروكوديل. شو لايف ديريكت. عبك هذا يحكمك بعضه خويا. تمسا البلاصه اللي زدت فيها. هذيك شغل اللي طاف الاخراني. هاوليك الكوالا يا جماعه. الحيوان الرقاد هذا عاقل ما يبوجي ما يتحرك ما والو. شو كيفاش يرقد. شو راقد ما يتقلق ما والو. شو هذا الرقد اللي راقدها. شو اروحوا معايا نوري لكم سوق بيع الاسماك ولا كيما حنا نقولوا لا بيشري في سيدني. يبيعوا بالجمله وفيه لي ريستورون وفيه كاع انواع الحوت اللي يجي كاع من الاسترالي تباع لهنا. شوفوا لا بيشري هذا اكبر واقوى وافخم سوق بيع الاسماك في العالم. شوف كريفات تقدر تاكلها هكذا الكريفات نورمال. هذه 40 معناتها 20 باوند للكيلو كريفات. هذا عايش هنا واول مره يجي. راك تكتشف معايا. هذا ملي فتحه باسكو ما عندوش بزاف ملي فتحه. يبان جديد. شوف اللوبستر لهنا دايرين لها الطاق مطاقينها شغل ما كاش وين تروح. شوف الحوت تشريه مليها فريش يحطوه لهنا في ريستورون. هاوليك الاخطوبات ومن الناس ياكلوا اون فاس الواد. هذا البلا ديالنا ب 100 اورو. شوفوا واش فيه كاع انواع الحوت. واحد الخمسه ولا سته لي موديل تاع الحوت بلي كروفات باللوبستر بليمول بالتشيز هامليك بوسمهم بهذوك بلي زيسكالوب وفيه لي فري. شوف واش قال لي هادو هما الدراهم تاع الاسترالي. اوكي بصح كانت فيهم تاع الملكه تاع الانجليز. كاين اللي فيهم هكذا. قال لي هذه واش يدير هبط على الجزائر. واش تقول لهم ناصر؟ $50 ماشي هذه. نقول له هاك تقطع حديها. يقول والله كاين اللي عباك عند بالو. صح. هاي نديروا دوكا نديروا هذه. مهدي هاي $10 قطع حديها ونزيد لك فوقها كاع. صح. شفتوا هاي $10 استراليا. هذه دير واحد 6 اورو. لا هذه دير واحد 6 اورو. هكذا. شحال بالدولار هذه؟ واحد $5. $5 امريكي. هذا دولار استرالي. نجرب راك سير. نسي جامي نقطعها تسحقها. قطع حدي نزيد لك واحده فوقها. ولا غنزيد لك سناني. لا بيدك قطعها نزيد لك واحده. يا صاحبي قطعها نزيد لك واحده. لا قطعت. درت تفاتك. والله غير ما درت فارتي غير جبتها تقطعت. هذه خسرته في 10. علاش والله ما استعملت والو. والله غير صح. والله جو بونس كاش واحد سي قطعها من قبل كانت مفرومه واقيلا. ما عندي تفاري ما نتريشيش انا ناصر. امبوسيبل والله ما تقطعوش فيه. $50 خويا ناصر. $50 ما تقطعش. لا اعطيني 50 خويا ربحنا في التشالنج ما ندورها ليش خويا. 50 اللي هي 25 الضحكه واللعبه ربحنا فيها $30 امريكا. مع النصر غير اللي زاف الوارين معروضين عند من؟ معروضين عند هذا الجيريا حبيبنا. عرض هذا المهدي يسمع بمهدي راه هنا قال لي لازم تجيبوه عرض كاع الناس. شوف هلال تاع الجزائر ولا على هلال تاع رمضان. شوف راهم دايرين باربيكيو. الله يبارك خويا الله يبارك. في هذا الفيديو جربنا البوسيبل نجيب لكم كاع الجزائريين. السلام عليكم. مرحبا بك. واش راك جرب. السلام عليكم. سما راهي جاليه كبير. انا عم بالي تاع ستاد خلاص الجاليه كل يوم يجيب لي ايكيب جديده تاع الجاليه كل يوم. هو بروح الجاليه. باين باللي عندك دعاوي الوالدين. علاه كي تلاقيت بهذا هو راس الحربه. والله غير معاه لحقت لهم كاع. انا نقول لك ما تضيعش. هو كان واحد مخفي هو يجبدو. والله غير صح. مره جاب لنا واحد في عمره 84 سنه جزائري كان ديسبارو. هو لقاه. كاين واحد قبايلي من لا كاسبا واسمو رايس حميدو. ماشي رايس حميدو تاع لا بوينت بيسكال. اسمو رايس حميدو.
هذا يتعلم عن علم الرسم. لارتيست لو بان نسمعوا الميسوني، كاين ميسوني يسمعوا عليه ليسي تما اسمه علم الرسم. هذا كان خطاط وكان دار اول، هذا جاء في 1947 دخل لالجيري، دخل ستانجان، جا كان ستان انجينيور تاع تيليكوم كان في لاسويد، ومن بعد هبط من فرنسا بالبابور جا لاستراليا. اول جزائري يدخل استراليا 1947. تلاقيت به هذايا مات الله يرحمه، وكان من الاوائل اللي اسسوا اول جمعيه الفيدراليه الاسلاميه للمساجد في استراليا. هذا تاسست 1957 وكان واحد منهم جزائري وواحد سوداني. 1995 رحت منا لكاليدونيا. اي نعم، مشينا دعوه الى الله وكنا مجموعه من الشباب منا هنا من سيدني. قبل 78 ما كانش مسجد تما. من سنه 78 اسس اول مسجد، وكان احبابنا اخوه راحوا من ملبن مصريين راحوا ثم واسسوا اول مسجد. هذه هي القصه ديالها. بصح انا كي تكلمت مع عبد القادر قال لي عاونونا من السعوديه باش احنا اسسنا المسجد. اي صح، هذاك متاخر، جا 82 83. الرابطه بدات تعتني بالباسيفيك اللي هو المحيط. عندنا الرابطه تبعث ائمه لفيجي، لكاليدونيا، تيفولي، كيريبيتي، هذو قاعد بعث لهم ائمه. لكن هذا في 83 82 84. قبل هذا لم يكن شيئا. كان بوراي اللي هي اسسها واحد بوراي، تعرفها بوراي القصه ديالها؟ بوراي ظوهراني. اوكي، اسمه بوراي، المدينه اللي عايشين فيها بوراي. لا اسمها بوراي على اسم هذا الوهراني، هو اللي اعطى الارض باش تكون مقبره وتكون يعني لله سبحانه وتعالى. اوكي، ما حكاوليش عليها الحكايه هذه. كاين بزاف قصص. حنا كنا نروحوا للمقبره، كان عندهم كل 40 يوم يجتمعوا. كل 40 يوم يجتمعوا كاع الجزائريين ثم يجيوا للمقبره. واش يديروا الوعده، يديروا الدعاء، يقراوا. فانا شفتهم، انا كنا 4 حنايا، كان واحد باكستاني واحد مصري والفقير، وكان واحد استرالي معنا. هذا بدا قلت له تفضلوا ديروا الوعده، نشوفوا واش راكم ديروا. ياكلوا، يديروا الشوربه، يديروا الطعام. النساء يرجعوا للديار والرجال يبقاو تما ياكلوا، ومن بعد يديروا الدعاء. والدعاء واش فيه؟ سمعتوا يهضر الحمد لله رب العالمين ولا الضالين امين. ما يعرفوش هما مساكن، هما لحد الان ما يعرفوش. عباك الجمعه يستنى واحد مصري يجي يدير لهم الجمعه، يديرها خطره في الشهر، كي ما يجيش ما يصلوها صلاه عاديه. بصح علاش ما فهمتش، علاش ما بعثوا لهمش واحد منا من استرالي وما يعلمهم يدير لهم الدعوه؟ لقيتهم بحرين. انا تحتاج الى التفرغ. كانوا حاولوا باش يجيبوا واحد من فرنسا ايميغري يتكلم اللغه الفرنسيه. اولا تحتاج تتكلم اللغه الفرنسيه، ثانيا تحتاج عندك الاقامه. احنا استراليين صح، ما تقدرش لانه هنا استراليا هما بلد فرنسي. هذا هو. كانت محاولات بزاف كبيره. لو بروميي اللي رجع من عائله المقرانيه من 1936 رجع على طريق سيدني. بابور انجليزي تاع القماش لسيدني، من سيدني رجع للانجليز، من الانجليز هبط لفرنسا، فرنسا هبط للجزائر. لانه هنا قالوا لي كان واحد حرق هرب لهم من الجزيره وجا سيدني. هذاك هو من عائله المقراني. وتلاقيت القدم هذوك القدم الكبار. كاين واحد العجوزه بنت خو المقراني، وكانوا يهضروا العربيه، ما زالت العربيه القديمه. لا هنا اخر واحد يهضر عربيه مات، عنده العام اللي فات يكون مات خلاص. علي بن حمد جمع لي كاع اولاده، عبد الله باسكال، جوزيفين، خديجه، فلانه جمعهم كاع. ما شاء الله لي زالجيريان كاع ما شاء الله لهنا يا خويا. يا اخي عباك ما فهمتش انا، يا عمري ما شفت جاليه هكذا. ملي جيت يعرضوك لي كادو يا خويا، تقول خوهم جاليهم. والله ما شاء الله، والله صافي بليزير. دوك انا ما فهمتش انا، لا على جالك ولا على جالي. والله غير ناصر يا جماعه، ناصر شرا لي احسن تريكو تاع الاسترالي. هذاك تريكو بزاف شباب، والبارح ضربني ببليغه. انا من اللي الحمد لله وي بولت ذا فيرست سوفت وير تاع سيميليشن باور بلانت، نيوكليير باور بلانت سيميليشن اللي بعدها لاشين الهند، وكثر بزاف في الهند نجي الله يرحمه لي. خدمت في بامباي، في هيدراباد. سما انت من الناس اللي كرياو السيميلاتور تاع النيوكليير في الاسترالي الاول فيرست وان، وباقي هو لو سول. باسكو علاه في الوقت اللي كانت حصار على النيوكليير الهند ماشي مستنيه التريتي، دونك دي ابروش جاو عندنا، وحنا درنا الار ان دي ريسيرش اند ديفلوبمنت سنتر، وانا كنت بارمي الجروب، جابوا لي اليونيفرسيتي وبدينا السيستم هذاك. سيكوا فهمني هذا السيميلاتور، انا انسان بسيط ما نعرفش. باور بلانت اللي هي سونترال ديليكتريسيتي كما تشوفوا في الواقع، تشوفوا في الكمبيوتر. كما هو نعاودوا نخلقوا في ان سيستم تاع السوفت وير.
to train the people for our research. معناتها انت راك من المخاخ تاع الدوله تاع استراليا الجزائري. يعني ماشي مخاخ. ما شاء الله ما شاء الله. ودوكا راك تقاعد. لا بصح مازال يقدروا يستعملوك. كنت في الجامعه يونيفرسيتي نيو ساوث ويست اللي قريت فيها قلت لك كاين دول هنا جراند يونيفرسيتي في ليطا تاعنا كاين تاع سيدني يونيفرسيتي صورتها اليوم. رحت تاع نيو ساوث ويست يونيفرسيتي روح بليز ولو كان غير ساعه شوفها حاجه يعني كبيره مودرن تشوفها نيو ساوث ويست يونيفرسيتي رحت مدير فيها كي تروح الميكانيك والانجينيك هذاك اللي دخلت فيه في الاي تي 8 انايا بارمي الحمد لله قالوا لي انت لو برومي الجينير اللي يجي يقرا في استراليا في 88 كي دخلت كي جيت للبريمير. سما انت في الجزائر واش كنت في الجزائر قبل؟ كنت انجينيور وجيت انجينيور جيت تخدم لهنا وبعدك ديفلوبيتها لهنا. لا جيت ايتيديون لا جيت ايتيديون وديفلوبيتها لهنا. لا انا قريت فاش بي اتش دي انا دكتور هنايا قريت الماستر دكتور هنايا ومن بعد تحولت للخدمه هذه. معناتها دوكا اذا زعما تحتاجك الجزائر تقدر تفيدهم. يا ودي نفيدوهم باطل الا راهم يسحقونا وربي شاهد يعني كون يقولنا روحوا غيب هكا نجوا الخدمه اللي عندنا نباسوها لهم ما على باليش اللي كاين نمدوا لهم انا نحوسوا كيفاش. عندي فاني صاحبي يسموه بروفيسور في جامعه نيو ساوث ويست انا عندنا بروجي ان شاء الله هو السنه يدير لا ريتريت ونشوفوا كيفاش نكونتاكتوا البلاد ونخدموا ان شاء الله ونعطيهم الشيء اللي عندنا ونعاونوا كما يدير بالقاسم حباه. بالقاسم حباه حبيبي نسلم عليه باي ذا واي. السلام عليكم بالقاسم. كاين بزاف ديال البروفيسور كاين واحد اسمه فانينا بوعلام بن عطا الله ماشي بروفيسور اسمه بروفيسور سانتيا هذو بروفيسور سانتيا سي ان تيت اللي دو غير جوج ثلاثه بالك كاع في استراليا في 85 كونستيتيون هو الدار بوعلام هذا في الكمبيوتر جزائري. بوعلام بن عطيه بن عطا الله عطا الله بوعلام عطا الله هو من سعيده. هادو كاع بناتك؟ الله يبارك. منين خرجوا هادو؟ الله يبارك هاوليك. السلام عليكم مدام سافا لاباس؟ الله صافي بليزير. الجزائريات اللي هنا استراليات هادو سيري انت هضري جزائريه؟ بيان سور. وبدا لي انجلش استرالي. اوكي من اوكي فهمت. رحتي للجزائر ديجا؟ يس اي ديد. بالجزائريه؟ بالجزائريه سوري. رحت للجزائر. قريت ثم ربع سنين. واحد العام ولا قراءة العربية. وراك تهبطي للجزائر منين ذاك؟ صافي بليزير يهضروا باسكو تلاقيت بزاف معلمين يهضروا الجزائريه. نعلموهم حنا ما شاء الله. نعلموهم العربية تقرا حتى القرآن. ما شاء الله. قولي لي كلمة الجزائر. وشنو هالكلمة؟ انت قولي واش اي حاجة جزائرية. طحشناكم ان شاء الله نجو هذا العام ولا العام الجاي نشوفكم ان شاء الله. Of course I love الجزائر. الجزائر is my favorite country. نموت على الجزائر. اعطينا اخر كلمة الجزائر. اشتغل بالبساطة وخليها على الله بالعفوية. الله يتقبل منهم منك. بارك الله فيك وربي يجازيك ومرحبا بك في استراليا اي وقت. يعطيك الصحة مهدي. 1 2 3 فيفا لارجيري. يعطيك الصحة مهدي شرفنا بالحضور ونوصلوا معك رسالة للجزائر حبوا بعضكم. ربي يحفظك. هذا هو اللي عرضنا اليوم. الله بارك الله فيك كثر خيرك. شرف لينا. بارك الله فيك. خويا مهدي يعطيك الصحة. الله يعطيك الصحة على الفيزيت وما شاء الله والله يجعل القوة بين كاع الأمة إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله. بارك الله فيكم يعطيكم الصحة. إلى هنا أكرم كلمة للجزائر. تهلاو في روحتكم وفيفا لاجيري. ليك ما شاء الله قال لنا يهضروا الجزائرية. ما شاء الله ما شاء الله. خوتي ربي يحفظكم. إلى هنا تنتهي سهرتنا اليوم. نلتقي إن شاء الله في فيديو جديد. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. الجالية الجزائرية في أستراليا جربنا نديروا البوسي باش نصوروا كاع لي كاتيجوري اللي هنا اللي موجودين. ربي يحفظكم ونلتقي في فيديو الجاي إن شاء الله. سلام.